سؤال دايما كلنا بنقعد نسأل نفسنا، يا ترى هو أنا بحب اللي قدامي ولا أنا بس مبهور بيه ولا إعجاب ولا السؤال ده يا جماعة بيسيطر علينا كلنا، وطبيعي إن احنا سألنا لنفسنا في مرحلة ما من حياتنا. فلما بحثت شوية كده ودورت على شوية دراسات وشوية مقالات، طلعت بيهم منهم ب12 حاجة بيقولوا لك لو انت شفت العلامات ديت على نفسك او على اللي قدامك، تعرف ان انتوا بتحبوا بعض، تعرف ان انت وقعت في الحب واتدبيت على عينك زي ما بيقولوا، واتحطيت في الحب الاعمى اللي هو بتشوفش حاجة خالص وحشة في اللي قدامك، بل انت بتشوفه ملاك وبتشوفه لطيف وحلو، وعيوبه دي بتبقى مزايا وبتبقى عايز تجيب له نجوم السما زي ما بيقولوا. فممكن اقولهم لكم كده بسرعة باختصار، يعني علامات تدل على وقوعك في الحب. اول حاجة بيقولك ان انت ما بتقدرش توقف تفكير في الشخص ده. يعني لو انت بتحب حد هتلاقي نفسك بتفكر فيه باستمرار، وانت في الشغل وانت في البيت وانت لوحدك وانت مع اصحابك، هتلاقي نفسك مشتاق له بشكل فظيع، مش عارف تركز، كل اهتمامك منصب عليه، عمال تخترع في حجج عشان تبقى قريب منه، عشان تكلمه، عشان تقعد معاه، علشان تمسك ايده. انت كل حاجة بتعملها بس بيزقك ليها الشوق، ان انا عايز ابقى جنبه، عايز اسمع صوته، مش قادرة اوقف تفكير فيه. تاني حاجة بيقولك لا تتخيل حياتك او مستقبلك من غيره. بيحصل ان انت كل ما تيجي تفكر في بكرة بتلاقيه راشق معاك في كل حلم وفي كل خطة بتاعت بكرة، ما بتحس ان انت بكرة ضلمة من غيره خالص. تالت نقطة بيقولك ان انت هتوافقه الرأي دايما. يعني ان انت لو بتحب حد هتلاقي نفسك وانت مغمض ماشي وراه وبتدعم قراراته وبتقدرها وبتحترم تفكيره ورأيه الشخصي، وحتى لو انتوا مختلفين وفي آراء متعارضة سياسية او اجتماعية او حياتية، بتفاجئ ان انت لا، مفيش اي اختلاف بينا، انا شايف ان هو صح، هو عنده حق. خلاص ما هو حب عم بقى احنا خلاص مغمضين وماشيين. رابع حاجة بيقولك ان انت بتحس ان انت شخص افضل بوجوده، ان انت دايما بتتصرف بطريقة لطيفة، تبقى عايز يبقى شكلك احسن، اسلوبك احسن، طريقة تفكيرك احسن، دماغك احسن، علشان تبهره وتخليه دايما فخور بيك. انت دايما بتسعى ان انت تخليه فخور وان هو مبسوط بيك، وتشوف الانبهار واللمعة دي في عينه من ناحيتك. خامس حاجة بيقولك ما بتملش ابدا من الكلام معاه. بتلاقي نفسك بتقضي ساعات وساعات بتتكلم مع الشخص ده، حتى في كل حاجة تافهة، يعني بتفاجئ ان الحوار كله تافه، لكن انت عمرك بتحس بملل ابدا ابدا، وما بتحسش بالوقت، ما بتحسش ان الوقت عدى عليك كتير. كل اللي انت عايزه انك تفضل قاعد جنبه، تبص لملامحه، تبص لعينيه، تسمع صوته، تقعد بس كده تحس بنفسه على وشك، تحس ان انت مرتاح ومبسوط وهو قاعد جنبك وبتسمعه وبتسمع صوته اللطيف، وهكذا. 6 بيقولك ابدا ابدا ما بتقدرش ترفض له طلب. بتحس بالعكس بقى انك مبسوط جدا ان انت بتلبي طلبه، بتسيب اي حاجة في ايدك وبتجري علشان تساعده لو هو طلبك بس قالك انا محتاجك معاه. وسابع حاجة بيقولك ان انت بتشعر بسعادة غريبة جدا بقربه. يعني لو انت كنت مع شخص وحسيت نفسك ان انت عمال تضحك من قلبك معاه ومرتاح ومبسوط، وحتى الحاجات الصغيرة اللي بتعملوها مع بعض انت مبسوط فيها، اعرف ان انت بتحبه على طول. تامن حاجة شايف عيوبه بكل وضوح، لكن بالرغم من كده انت بتحبه برضه. مفيش حد طبعا مثالي، لكن انت الحب اعمى زي ما بيقولوا، فانت برضه شايفه مثالي، شايف عيوبه كل حاجة، لكن انت مش حاسسها مشكلة خالص، مش شايفها اصلا، ما بتفكرش اصلا ان هو وحش. تاسع حاجة بيقولك عمرك ما هتتخلى عنه بسهولة مهما حصل. يعني كلنا بنمر بمشاكل وصعوبات في علاقاتنا، لكن قوة العلاقة دي بيحددها الحب. لو انت بتحبه مستحيل تتخلى عنه مهما حصل،
هتلاقي حلول، هتلاقي حاجات تتجاوزوا بيها المشاكل، هتلاقي حاجات تلينوا بيها الأمور، لكن عمرك ما تتخلى عنه. 10 حاجة بقى يا جماعة بيقولك هتلاحظ أدق تفاصيله. لو انت معجب بحد، مش معجب بقى، لا، لو انت بتحب حد جدا هتلاحظ ولو كل تفصيلة صغيرة فيه. ده خس شوية، دي غيرت تسريحة شعرها، لون الروج النهاردة مختلف، مش عارفة دقنه عاملها ازاي، الشوز شكلها ايه، الكلام ده كله. الرقم 11 بيقولك هتحاول دايما ترضيه. لو كنت بتحب حد هتبعد تماما عن الحاجات اللي بيكرهها، هتبعد تماما عن اي حاجة بتضايقه، ولو حاجة حصلت وضايقته تقعد معاه وتشوف معاه طب انت ايه يرضيك عشان اعمله، طب انا هعمل كذا علشان خاطرك. انت بتحاول ترضيه طول الوقت، انت مش عايزه ابدا يزعل منك. 12 بقى اللي هي اخر نقطة معانا، بيقول لك بتثق بيه ثقة عمياء. يعني لو جري ونط في النيل هتجري وتنط وراه، انت واثق فيه، هو هيطلعك، واثق في قراراته، واثق في تفكيره، يعني واثق في كل حاجة هو بيعملها، في تصرفاته، في كل حاجة، وانت مغمض ماشي وراه زي ما بيقول. وهم دول يا جماعة اللي كانوا 12 نقطة اللي هو ازاي تعرف ان انت بتحب. طبعا احساس الحب حاجة جميلة، لكن لما الواحد قعد يقرأ في الموضوع ده اكتشفت ان ان فعلا الحب ده حاجة بتنزل عليك مرة واحدة، وانت اصلا متبقاش داري ايه اللي بيحصل لك، وبتتكعبل وبتتشقلب وطك تلاقي نفسك بتحب. محدش بيخطط، محدش بيفكر، كل الحاجات دي بتحصل لك حاجة تلقائية. يعني ما بتقعدش تفكر انا هعمل كذا عشان كذا، او انا مثلا مهتمة بكذا، خالص خالص. الكلام ده احنا بنقوله نظري علشان بس نبقى نحاول نعرف احنا، طب انا الشخص ده بحبه ولا الشخص دي بحبها ولا لأ. لكن وانت في الموقف نفسه عمرك ما هتفكر كده، لان كل التصرف هيبقى احساس داخلي. علشان كده وانت بتحب عمرك ما هتفكر ازاي اوصل اللي قدامي الشعور، لان الشعور هيوصل لوحده. عمرك ما هتفكر ازاي اهتم بيه، لان انت اوريدي هتبقى عايز تهتم بيه، وعايز تسمع صوته زي ما هما بيقولوا، عايز تبقى جنبه، عايز تشوفه. مش مثلا تبقى عايز لا مش عايز اكلمه النهارده، مش عايز اشوفها والله النهارده ماليش مزاج ليها. الكلام ده كله ده بيكون بقى اللي هو الاعجاب العادي، وانت بتقنع نفسك انك بتحب. لكن زي ما انتوا شفتوا ال 12 نقطة اللي هو الوله، ان انت خلاص مدلوق على بوزك زي ما بيقولوا، ومش شايف حاجة خالص غير ان انت بتحب، وهتضحي بحياتك علشان اللي بتحب. طبعا اتمنى ان كلنا يا جماعة نبقى نشوف حالة الحب دي ونعيشها ونبقى سعداء، وفعلا نقابل شريك حياتنا اللي يريحنا ويحبنا ويبقى عايزنا نرضى، يعني يتمنى لنا الرضا نرضى زي ما بيقولوا، نبقى مش شايفين عيوبه ومش شايف عيوبنا، عايز يرضينا واحنا عايزين نرضيه. دي اكيد متعة، اكيد متعة. ما كانش الناس كلها تجري وتتلهف ان هي عايزة بس تقع في الحب بس. فأتمنى لنا جميعا فعلا نشوف الإحساس ده والشعور ده ونقابل البني آدم المناسب يا رب. باي باي.